moment-là que c'est اساوي ناس parce que دينا بين دول وقشيش. اه d'accord. لأن نعم صباح حنا ساودي عديت ساودي ماشي كنا. Moi je viens dans le café base de Zouz. السلام عليكم، ميكو داشا عزيز، section syndicat DGRM تيزي وزو. TRHB. اي TRHB. D'accord، عسلامة. ميكا ولا ثنا غوركا ماذا شو زمراد وسرياضة في غفلان. هذا هضرة ستارت شوية، هذا هضرة ستارت باش يكمل الدنيا تفهمن. أتخمم ثغري ندير نداء للسلطات هذا تاعنا لما حاكميننا يشوفوا الوضعية تاع الشركة تاعنا، ولا خاص ما شافوش الوضعية تاع الشركة هذه يشوفوا العمال هذو اللي راهم يسوفريو 11 شهر بلا خلاص، شكون يعيش ولادهم؟ صح درنا احتجاجات، درنا وقفات، بالك السلطات تسمعونا ولا ما على باليش واش صرا. L'essentiel تحركت لي حاله، نحاولنا المسير وجابونا واحد كيفاش يقولوا بروميا un gestionnaire، c'est pas un administrateur. مازال ما هضرنا معاه، مازال ما شفنا معاه. حنا نطلبوا منه هذا السيد هذا اذا جا يخدم مع العمال، ما يخدمش مع les directeurs. Les directeurs هما لم يكسروا في العمال. تلحق انت المسؤول directeur يسقاشي الخدام باش يخلصوه، يعطيلو salaire de base، والانسان خدام جا خدم جا pointa. ولا نروح نخرج الدراهم نخلص la paie تاعي نلقى salaire de base ولا fiche de paie يحط لك salaire net. واش معناتها هذه؟ سرقه، سرق الخدام. وراهي la différence. On demande كاع من les syndicats اللي كاينين في les TRHB اللي يد في اليد، ما نحوسوش على المسؤولية. ما راناش انا باش نولي président ولا X ولا Y، رانا كيفاش نقولوا عندنا بيت واحد الخلاص الخدام. واذا الشركة هذه يقدروا يمشوها يمشوها، مرحبا بهم. Mais حنا بغينا الشركة هذه تمشي، ماشي بالوعود الكاذبة. يقول لك راني بغيت ن relancer شركة، relancer جيب الحلول، ماشي تبدا كيما كان l'administrateur هذا اللي راح بدا كنا عندنا espoir فيه، بدا يخلصنا شهر بشهر. هو كان يقتل فينا بشهر بشهر، لحقنا درك ولينا معاه نسالو 11 شهر، كنا نسالو 6 شهور ولينا 11 شهر. ويقول لك جيت الموسى، جيت نسير، ويقول لك ولا يقول لك les syndicats لم يعرقلوني. ما عندوش affaire مع ال syndicat، العمال كاع راهي تشتكي. Même حنايا عمال، même انا نشتكي ما رانيش خالص. وندومونديو من الدولة تاعنا، الدولة تاعنا تشوفنا حنايا، تشوف ولادنا، عائلات، آلاف العائلات. ما تشوفش 3000 عمال. كي تشوف 3000 عمال multiplier ها par 5 ولا 6، صافي دير كاين واحد 15000 personnes sans salaire، 15000 personnes بلا خبزه، ما ياكلوش. فوتنا العيد بلا les salaires، فوتنا رمضان بلا les salaires، كاع. في la rentrée scolaire بلا les salaires. راه لحقنا 2021، 2021 ومازال يقولوا لك الشهر هذا تسقم. يا سيد الرئيس، انا ندير نداء ليك، اعطينا شركة تحكمنا، اعطينا شركة وطنية تحكم. الا ما حبيتوش تولي شركة هذه تولي المولاها، ماشي الخدام لا يشارع. الخدام ما عنده حتى علاقة في هذه القضية هذه. ونزيد ندير نداء للعمال، ما تفشلوش وما تخافوش، ما لاقش نولوا اللور حتى ندو حقنا. راكم تشوفوا هاي جارتنا inspection travail راهم قريب يطالبوا في les salaires تاعهم، ولا ما على باليش انا كيفاش حنا ما نطالبوش في les salaires تاعنا 11 شهر، غير اللسان اللي يقولها. ولينا نخافوا نخرجوا للطريق، ولينا نخافوا ندخلوا ال commerçant. العبد منين ترى تشوف يقول لك رجع نهرب منها parce que وصل لي هذا. سمنون. أكونوا في قرب الخير إن شاء الله. إن شاء الله تلفزيون زيزي ويب تي في. انا قد عليك. قديم القدماء. لا قديم القدماء. لا قديم منك هناك. ايوا. ما 9 18 سنة ما كي لان خيراش نور الدين، informaticien، membre syndical UTRHB حداد تيزي وزو. الله يسلمك. donc الساقين سمحتي انا دقيقة. Les revendications نا نكون خدام l'UTRHB حداد sont nettes، simples et précises. ذا شو نسى 11 mois يكون توا خلصارة. Donc نبغى les hautes instances de l'État غتسمح سنا دوالين ولو كان شوية. C'est 2019 غلانا 2021. Le crédit ne cesse de s'accumuler. نبوض لا dans une phase d'une 6 mois de salaire, ils nous ont délégué un administrateur judiciaire. يوال après نخدم كود اسمي نخدم كود des réunions نهضر كود c'est tout ce qui ensuit. Au début il était promettant يخلصنا 3 mois ومن بعد fil de temps يوال نفا ديما نا 6 mois نطردق 11 وكورن بكريدي 11 وكورن خدامين نطار grave. يوال les personnes زمراك ديني يوال نمذانن ديمارن بلا لاوان. ما تكشم داكشي سخامي كتفضل ولا شاشات في كضي وراويك ولا شاشات واش جاز نداويض ولا شا. Donc c'est une situation très alarmante. Donc كي داوذا وثي ديني on demande aux hautes instances de l'État ادوالين شوية. Ils doivent intervenir. نخدم une lettre ouverte au président de la République récemment. Il n'y a pas eu de suite. Donc déjà je demande نكون يا ساقي خدامن ادوالين شوية parce que c'est un vrai ras-le-bol. C'est un vrai ras-le-bol, on n'en peut plus. داين تاكوني تسلحقانا مي داين ونزمير راه امذان داين وزمير راه يبوض على الحيضة امشي كيقارن بثنيس قبايلي تقارنك يا ثيرزث بوص حديد الموند جديد لا سمح يزقرنايا. Donc الساقي خدام وزمير راه. C'est وزمير مشي يقدم وسانيس. Donc on demande aux instances de l'État, aux hautes instances de l'État d'intervenir et باش يغفرونا problème كي كواندين لا. Et que ça soit ثورا et encore ils nous ont délégué un gestionnaire récemment après le départ de l'administrateur judiciaire. ثورا نكون اذا شويه demander ذكس المسيو ياك اختي ديسفرو. Déjà la première des choses غيخلص les salaires نا خلانا هذه 11 وقور. La deuxième des choses, la réintégration de tous les salariés qui sont abusivement sur l'entreprise. La troisième revendication يسعى اختي ديسفان et que ça soit ثورا ماذا ثارو démarrer الشركة اللهم بارك mais باش نقيمة كاين toujours l'accumulation ال crédit ولاش 11 وقورن ومن بعد نطرق 12 وقورن 13 وقورن jusqu'à quand؟ Donc c'est un vrai ras-le-bol. ثورا نكوني غنت demander غاتي ديسفرو et que ça soit la relance l'entreprise كي غتفان et que ça soit la fermeture غاد فكن لحقنا غاد فكن داشو نتسالاس غاد فكن les indemnités نا نروح باش نقيمة كاكي déjà 3 ans, c'est un vrai ras-le-bol ونزمير انا نقدم كاي. Thank you.